هذه الوقفة دابا درناها على قبال نقل السير الذي في المدينه، في شوارع المدينة والطاكسيات ديال المجاورات، الاقاليم المجاورة اللي كيديروا لنا البلبلة في شارع اكادير وشارع كلميم، والنقل السير اللي موجود حاليا حدا المستشفى حمام المفتواقي والتجزئات حمى طريق تفراوت وشارع كلميم. المهم الطاكسيات اللي هما اللي ما عندنا معاهم علاقة، ما تتربط معنا مع علاقة معاهم، وتيديروا لنا الفوضى في داخل المدينة. حنا بغينا القطاع ديال الطاكسي ديال مدينة تيزنيت يكون منظم كيف نظمنا حنا الطاكسيات ديالنا، بغينا حتى الطاكسيات اللي تنتعاملوا معاهم يتنظموا، حيت تيوقعوا لنا مشاكل مع السلطات، ودابا تيعيطوا علينا كيكونوا مشاكل، كيقول لك الطاكسي ديال تيزنيت. حنا ماشي الطاكسي ديال تيزنيت، الطاكسي ديال تيزنيت راه باينة وطنيا ماشي غير جهويا، معروف على الصعيد الوطني، عندها صباغه وحده وتيشارجوا في المحطة، ما تيديروا لا ال reculage ولا ما يحزنون، هما تيشارجوا في المحطة. ولكن للاسف الشديد ما كاينين المعنيين اللي هما المعنيين بالامر، ما كاين لا الاستجابة من الناس اللي هما على اللي تي فاسمو لا المصلحة الامنية ولا المسؤول اللي تيمثل صاحب الجلاله على الاقليم اللي هما صامتين على هذا القطاع هذا. السلام عليكم.